واشركين إن دازنجا إن بانمي فورتين أكان عار انزر بانمي تنقرين أكان عار واشركين إن دازنجا الله سبحانه وتعالى أتعورتها فترننا هنا أكل نرى أشهين أكودان عار أياسبها الله بفترن ما عشكبين أكان عار إن مسيا جرين أكان عار شركين إن دازنجا بانجا إن إذا مين عندام فرطهاني جرهاني وها مسر يتركا ورتن وشركين إن دازنجا بوشين عار بوشيهانا تنامون عار الله سبحانه وتعالى مننا نرى وشركين إن دازنجا إذا نرى وقال تعالى ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق